خير. دابا الاشكال هو ان الفرق ديال التوقيت. الفرق ديال التوقيت ملي كنجي نبدا نعمل لايف كنجبر 12:30 في المغرب، وهنا باقي عندنا 7 قل ثلث، يعني غيكون عندكم في المغرب الواحدة قل ثلث. جبرت عندي مجموعة ديال الاتصالات الماسنجر وحتى في الواتساب ديال الناس كيتسائلوا كيسقسوني شنو هو اللي وقع وشنو اللي وقع بالضبط فيما يخص الشابين المهدي القدميري ومحمد الشوميني. المهدي القدميري فنان مصور عريشي منذ السن ديال 16 سنة، وهو يبدع ويفوز بالعديد من الجوائز ديال التصوير في العرايش. ومحمد الشوميني فنان مغني عريشي عنده مجموعة ديال الإنجازات ومتألق، وكيبغي داكشي اللي كيعملوه. هاد الحادثة اللي وقعت للأسف هو مؤسف جدا. ما كانش الشباب صوروا في العرايش كاملة وكيصوروا في العرايش كاملة كل عام، عمرهم وصلت لهاد الأمور هادي حتى وصلوا من أمام واحد المرفق عمومي، واحد الموقع تاريخي أثري اللي هو موقع ليكسوس الأثري، اللي كتعرفوا على أنه جميع المواقع الأثرية في العالم وخصوصا في حوض البحر المتوسط عندها المعلومة اللي هو حق دستوري، عندها صفحات ديال الفيسبوك أو عندها صفحة إلكترونية. إلى أفقر موقع غتكون عنده صفحة في الفيسبوك لأن مجانية، بينما المواقع والمرافق نورمالمون خص يكون عندها صفحة في الانترنت ما كتكلفش بزاف، كتكلف 1500 درهم الصفحة في العام، وكاين ما هو أرخص. خص المسؤول والمحافظ يكون مجتهد وكيبغي بلادو وكيبغي القوانين بلادو كيبغيها باش يعرفها ويوصلها لهاد الشباب هادو. لو كانت عنده هو موقع في الانترنت، بوابة في الانترنت فيها كتعرف بالموقع الأثري وكتفتح الأبواب أمام الشباب باش يجيو يعملوا الأنشطة الثقافية والفنية، وعنده داخل الموقع واحد النظام أو القانون ديال التعامل مع والنشاط والاشتغال داخل هذا الموقع، وكذلك كيوضح وكيبين فيه شنو هي الطريقة للحصول على التراخيص للتصوير داخل الموقع الأثري. السيد المحافظ ما عندوش هذه الصفحة في الفيسبوك أو لا هذا الموقع الإلكتروني اللي كيوضح فيه هاد القوانين ديال التصوير من عدمها إلى غير ذلك. علاش من التصوير أو من عدمه؟ علاش؟ خصو يكون كتصفر عنده، لأن حنا في واحد المرحلة في المغرب دابا ديال رقمنة الإدارة، وخصوصا في الزمن ديال الوباء ديال كوفيد 19 المواطنين ولاو كيتعاملوا كلشي اونلاين بالانترنت. او علاش ما عندوش هو هاتف ديال الاداره ديالو متوفر؟ كاين شي عريشي او شي مواطن عريشي عنده الهاتف ديال الاداره ديال موقع ليكسوس المحافظه؟ لا اعتقد، واحد ما عنده. مشينا هاد الناس الشباب مشاو سيدي للباب ديال الموقع الاثري ويجبروا على الاقل واحد الجداريه زجاجيه مغطيه فيها هل يسمح بالدخول، هل لا يسمح بالدخول، لماذا لا يسمح بالدخول، هل يسمح بالتصوير، لما لا يسمح بالتصوير. انت ما عندك لا معلومه لا مكتوبه، ما عندك لا معلومه في الفيسبوك، ما عندك لا معلومه في موقع الكتروني، وانت كتحافظ او محافظ ديال الموقع اثري اللي هو من اهم المواقع الاثريه ليس فقط في المغرب بل في كل شمال افريقيا. يعني المسرح النصف دائري الروماني اللي في شمال افريقيا بعد قرطاج هو اللي عندنا في العرايش، ومع ذلك ما عنده حتى شي صفحه الكترونيه وما عنده حتى شي طريقه كيعرف بها بهذا الموقع. شكون اللي كيعرف بالموقع؟ هادوك الشباب اللي كيمشيو يصوروا هما اللي خرجوا لنا الموقع نشوفوه. اما حنا ملي كنا باقيين في المغرب سنه 1996 97 كانت فعلا الشباب الاوقيانوس والناس كيمشيو للموقع الاثري في قوافل، وكنا كنعملوا الرحلات ديالنا في الطفوله للموقع، وعندنا علاقه وجدانيه مع ليكسوس. جميع سكان العرائش عندهم علاقه وجدانيه مع ليكسوس لانهم كيعتبروه جزء منه. الشميس، شكون ما كيمشيش للشميس؟ كلشي كيمشي للشميس، جزء منا حنا كاملين. مشينا لها مع الاباء ديالنا ومشينا لها حنا صغارين، وملي كبرنا نضلنا عليها وعملنا فيها المسرح وعملنا فيها الثقافه وعملنا فيها الموسيقى وعملنا فيها كلشي. هذاك الموقع الاثري حتى يجي واحد المحافظ الذي سيتحول الى الاسف الى ديكتاتور موقع اثري. يجوا عنده جوج ديال الشباب بسطاء اللي هما عرفونا
ما كاينش المهدي القادميري ابدع افضل صور العرايش من الاعلى، وبها شفنا الموقع ديكسوس العام اللي فات في واحد الفيديو اللي شافوه الالاف ديال الناس، اكثر من 300 الف شخص اللي شافوه. علاش؟ هذا الشاب هذا ملي غيجي عندك السيد المحافظ ديال الموقع الاثري بكل بساطه تقول له مساء الخير يا ولدي، شنو بغيتو؟ بغينا نصوروا. لا ولدي، سير الفيسبوك وراه كاين الصفحه وعاد تشوف القانون، سير الانترنت وهاك ها الباج ديالنا وشوف القانون. ما عندكش انت هادشي. اذا نعطيه لهم شفويا، وجههم، عمل لهم توجيه، نصحهم بحال ولادك. شي سمعتيهم قالوا لك وحنا راه صورنا انا واحد العامه مع التلاقح الثقافات، ايوا انت طير عليهم وتجرجرهم، ماشي حتى في الموقع، في الواد مشاو حتى للواد كيصوروا، تبعتيهم حتى للواد وجرجرتيهم وديتيهم للبوليس وحجزتي لهم الاليات ديالهم ديال التصوير. على شنو؟ الذنب ديالهم بغاو يعاونوك كمحافظ، بغاو يعاونوا العرايش تعرف ليكسوس وتشوف ليكسوس وتشوف الموقع الاثري، ولكن انت تعتبر ليكسوس ملكا لك وتعتبر الموقع الاثري ملك خاص بك، وبحال شي ضيعه ديالك كتسكن فيها، وفرضتي علينا في لجنه انقاذ ليكسوس انك تسكن داخل الموقع وتبني الفيلا ديالك داخل الموقع، رغم اننا كنا ضد هذاك البناء وضد البناء داخل المواقع الاثريه بما تنص عليه القوانين الدوليه والمواثيق اليونسكو. للاسف هذا الشيء اللي وقع كيخص الشباب العرايش ما يخليوهاش يدوز. ثم شباب هذا الجيل الشباب الجديد، الشباب ديال التألق، الشباب اللي باغي يعمل الدبلوماسيه الموازيه والدبلوماسيه الثقافيه بالكاميرا ديالو وبالصوت ديالو وبالفن ديالو بالمسرح ديالو. انتم شباب متألق، شباب اللي بغى يقول العرايش ها هي فين هي، العرايش جميله، العرايش غزاله. انتم كتبينوا الجمال العرايش وكتشتغلوا بامكانياتكم الذاتيه والخاصه باش انكم تعملوا الابداع. ويجي واحد السيد اللي هو محافظ تابع لوزاره الثقافه ويديكم للحبس ويديكم للاعتقال. ما هو الدم ديال هاد الشباب هادو؟ شنو هو الدم ديال الشباب؟ كيجيو الناس كيقولوا لنا لا حق راه عندهم مشكل مع شي جهه. شنو هاد الجهه اللي عندهم معها المشكل؟ عندهم مشكل مع الثقافه، عندهم مشكل مع مهرجان تلاقح الثقافات. الناس في العالم الالاف ديال الناس عرفت ليكسوس من خلال مهرجان تلاقح الثقافات. جبنا ليكسوس مجموعه من بنما اللي هي الفائزه بأحسن مجموعة الفولكلور في أمريكا اللاتينية سنة 2016، اللي هي مجموعة أفروديسياكو البانامية التي فازت بأحسن بالجائزة الأولى لمسابقة الفولكلور في أمريكا الجنوبية في الشيلي. جات عندك الموقع ليكسوس وجات الجزيرة وصورتها وأبدعت المجموعة البانامية. جبنا مجموعة أستورياس ديال الجوق كبير ديال اسبانيا استورياس وجا عزف داخل الموقع الاثري ليكسوس. جبنا مجموعات من مختلف دول العالم اللي كيترقصوا في مسرح ليكسوس ما كانش كيعرفوه. كنجيبوا الالاف ديال الفنانين كل سنه على مدار حوالي 9 سنوات من هذا الزمان المهرجان هما كيشوفوا الموقع الاثري ليكسوس وكيتعرفوا عليه وكيبارطاجيوها في الصفحات ديالهم في الفيسبوك. ما كاينش شي فنان ما تصورش في ليكسوس وعرضها. هذه المجموعه الباناميه اللي استقبلتها السفيره المغربي، سفيرة المغرب في بنما، استقبلتهم في عيد العرش وهما عملوا الملصق ديال العروض ديالهم والجوله ديالهم في كل امريكا عملوها بصوره من ليكسوس. الصوره ديال الملصق ديال المجموعه الباناميه شنو كانت؟ موقع ليكسوس الاثري. عملوا جوله في كل امريكا اللاتينيه باياش بملصق من ليكسوس. خصك تكون فرحان السي محافظ، خصك تكون فرحان ان هاد الناس هادو كيعملوا لك الترويج لواحد الموقع اللي انت محافظ عليه وحضان عليه. ما نستعمل هذا المصطلح حضان، هذا ماشي العوش، ماشي الجداده عتبيض. هذاك موقع اثري ملك للبشريه، ملك للعرائش، وبالتالي خصك تعمل شراكات مع الجامعات الامريكيه والجامعات الكنديه والجامعات الاوروبيه، وجيب الجامعات ديال التاريخ والجامعات ديال الاركيولوجيا يجيبهم ينقبوا يبحثوا في الموقع. جيب الباحثين الاسبان، الباحثه الاسبانيه والصديقه كارمين اوتيغي من فالنسيا، سنوات وهي تبحث في ليكسوس. قمت بطردها، طردتها من الموقع وشكات وصيفط الايميل وقالت للاسف سوف اقيم ندوتي حول ليكسوس في تطوان. ما نعملهاش في العرايش لان مدير الموقع اقام محافظ الموقع عمل لي مجموعه العراقيل بيروقراطيه. قلنا في افتتاح ليكسوس انه يمكن تغير وغتغير العقليه ديالك وغتغير من الطريقه ديال التسيير ديالك لواحد الموقع اثري اللي هو مهم جدا ويمكن يدخل مجموعه ديال مناصب الشغل لهذه المدينه هذه العرايش في القطاع السياحي والثقافي. ولكن للاسف جاو عندك جوج ديال الشباب يصوروا فيديو كان بامكانك انهم توجههم
وترشدهم وتقول لهم ما مسموحش ويمشيو بحالهم صافي. إذا كان هناك ما يمنع ذلك أنت هو المحافظ، عندك كامل الصلاحيات أنك تقول لهم لا بهدوء، وتقول لهم ها علاش كنقول لكم لا، كنقول لكم، أو تقول لهم سيروا وليداتي كتبوا لي طلب، جيبوا لي الطلب وأنا غنرجعوا، وعطيوني السيناريو لهذا الفيلم اللي غتصوروا، وعطيوني شنو غتصوروا بالضبط، وأنا سوف أرى هل يتماشى عملكم الفني مع طبيعة هذا الموقع أم لا يتماشى. وتقنعوا الشباب، ماشي تمشي تحرط عليهم يتم الاعتقال ديالهم وتشوه العلايش كامله. دابا الاعتقال ديال الشاب عنده 19 سنه في عمره عايش رعب، خاف، معيط اللي في الواتساب والشباب مخلوعين خايفين. علاش؟ هذا الشيء مؤسف. وانا اعتقد ان الشباب العرايش، سواء هذا الشباب الجمعويين او الشباب اللي كينشطوا في القطاع الفني والرياضي والثقافي، او الشباب اللي هما كيشكلوا مجموعه ديال الزعامات والقيادات الحزبيه في العرايش كامله بها من كل مختلف الاحزاب، انهم خصهم يسكتوا على هذا التصرف هذا المحافظ الذي يعيد المغرب الى زمن اللي كان فيه كيطرشوا الناس وكيطرشوا الشباب فقط لانه بغى يبدع او بغى يعمل شي حاجه او بغى يعمل شي عمل فني. هذا زمن اخر. التوجهات ديال الدوله هي توجهات من اجل الشباب، خطابات الملك هي خطابات من اجل الشباب، من اجل ابداع الشباب، من اجل تالق الشباب، من اجل التشغيل ديال الشباب، من اجل المقاوله الشبابيه، ومن اجل التشغيل الذاتي للشباب. وهذا هو المغرب اليوم، هو مغرب الشباب. اذا السيد المحافظ خصك تحمل المسؤوليه ديالك بهذا الشيء اللي قمتي به تجاه هاد الشابين هادو. تحيه لكم جميعا. وكنقول الشباب اللي تم التعنيف ديالهم لفظيا وتم التعامل معهم بهذا السوء ديال التدبير من طرف شخص محسوب على اداره الثقافه والشباب والرياضه، انه يستمروا في الابداع ديالهم ويستمروا في الانجاز ديال الحلم ديالهم الابداعي وما يتوقفوش، والعرايش كلها معاهم. تحياتي لكم جميعا.